بون نكمل هنا ليكزيكسيون تاع الالغوريثم تاعنا. درنا شويه وقت فوق 10 دقائق باسكو لاحظتوا بلي في الكتابه كنت شويه بطيئه او درت بزاف لي زيرور اكسبري باش الطالب يشوف باللي الكتابه مهمه. كنت قاعد تنسى غير ان اف ولا ان بوين فيرغول يدير لك دي زيرور سيمانتيك، ولكن الطالب كي يتعود يقعد شاك فوا يبروغرامي شاك فوا بروغرامي غادي اوتوماتيكمون تولي يده خفيفه واللي يعرف صدير يكتب لي زي الاخر يكتب هاد لي بروسيدور ou bien les mots-clés, c'est-à-dire les fonctions تاع langage c'est facilement بلا ما يغلط بالتعود. c'est pour ça la pratique مهمه. لازم chaque fois تعاودوا تبروغرامو. كل ما دير ان تي دي روح بروغرامي في الديف سي بلس بلس كتبها بالسي تاعك كومبيلي باسكو باش تدي لا مان تتعود في الكتابه وتتعلم وتولي ثاني سريع في الكتابه في الكلافي سي امبورطون. دونك هنا نكملوا ليكزيكسيون تاعنا. عطينا قيمه اكس هي 90، قيمه y نعطوها باغ اكزومبل 103. اوكي اي لاحظوا هنايا عندنا y égale 103, x égale à 103, y égale 90. Entre la valeur de l'anti égale à 103. Très bien. Bien, donc on va نجمو نديرو الفرق بين الاخر. نجو عند ليكزيكسيون عندنا البيرميتاسيون وهنا ندير ان برينت اف هيا غير باش الريزولتا يكون واضح. برينت اف نزيد ان ميساج دو سورتي comme quoi la valeur ou les valeurs, parce qu'on a deux valeurs ici, les valeurs de x et y après l'exécution, l'exécution de l'instruction, c'est au-delà de la permutation circulaire. قلنا هذا التغيير سيركولار دائري باسكو شرحناها مليح في لا فيديو اللي قبلها. اوكي سيركولار بيان. دونك هذه هي بمناسبة المولد النبوي الشريف نتمنى للجميع مولد نبوي شريف كريم، وان شاء الله كل عام وانتم بخير وبالنجاح والتقدم دائما بيان سور، والعمل بيان سور بالجهد والعمل نوصل نتائج مليحه. بيان دونك نكمل هذه بين قوسين الان نكمل. دونك شنو قلنا هنا؟ زدنا هاد الانستركسيون غير باش نشوفوا باسكو شوفوا انا كي درت ليكزيكسيون قلت لكم كي ما يعاودش لا كومبيلاسيون قاعده اللي كتبتها ما غاديش يعتبرها. انا غير باش نشوفوا علاه زدت هاد الميساج. شوفوا لنا شاداه كي درت ليكزيكسيون مثلا درت قيمه 56. اوكي هنا نقول لك اونتري لا فالور دو اكس ايغال 56. هنا درنا لافيشاج دو اكس باش نعرفوا باللي شوفوا هنا الى افيكتي قيمه 56 لله. بيان من بعد قلنا نديرو اونتري لا فالور دو اي نعطوها باغ اكزومبل 106. فويي دونك عطانا هنا قيمه اي افيشيها لنا غير باش نعرفوا بلي دار لافيكتاسيون تاع اي كي قال سادير من راح لا غاز ميموار اللي فيها الايكاك وحط 156 اللي حنا مين درناها دخلناها بالانستركسيون دونتري اللي هي اف سكان اف. دونك باللي هنا كوم كوا بصح ايكغيك ايكال 106 الى افيكتي. هنا سي لافيشاج ولات اكس ايكال 106 اللي هي قيمه ايكغيك ولات ايكغيك ايكال 56. هنا علاه دار لافيشاج ديالك لازم هنا نكتب ان ميساج دو سورتي باللي هذو القيم تاع الاكس ايكغيك ابخي لا بيرميتاسيون. ولات قيمه اكس هي 106 اللي كانت تاع ايكغيك ولات قيمه ايكغيك هي 56 اللي هي تاع اكس. دونك نعاودو هنا نغيرو ديجا هنا في القراءه في برينت اف كي نجو هنا ما نديروش بون هنا ولا نديرو اونطري. هنا سي با لا بين نرجعو للسطر. هنا سي با لا بين نرجعو للسطر نخلوه يقرا بعد اونطري. نو هنا صح تري بيان برينت اف اكس ويرجع للسطر اونطري لا فالور تري بيان بعد اي يرجع للسطر تري بيان. هنا نديرو لا فالور دو اكس ابخي ليكزيكسيون دو لا بيرميتاسيون سيركولار باش يدير لنا هاد وهنا غادي يرجع للسطر تري بيان. هيا هنا نشوفو نديرو ليكزيكسيون نشوفو هنا نديرو رجوع للسطر. هنا وي الجير نديرو الجير وي باش يعطينا لونتي سلاش. وريتكم في لا فيديو اللي قبلها كيفاش نكتبو لونتي سلاش قلنا بلي توش لي دو توش كومبيني هذاك الجير الالت وحده جير افيك لا توش 8. بيان وندير هنايا ان باش نرجع للسطر. بيان دونك نعاود ندير لا كومبيلاسيون باش يلفا كونسيديري شاك كتب دروك
كاينه ايرور تري بيان. هنا نسينا لو بوين، يقول لك ان بوين فيرغول بيفور برينت اف، اكسبكتد بوين فيرغول بيفور برينت اف. يقول لك قدام هذا البرينت اف كاين ان بوين فيرغول اللي خاص، اكسبكتد صافي خاص. دونك ثاني دو المجال باش تقروا ليغور واش راها تقول باش تفهموا. الفو توجور لير، سي توجور بيان دو لير. قلت لكم لونجلي تفهموا لا غايه، دونك قروا لي ميساج ديغور جايين بلونجلي يعاونوكم مليح باش تفهم وراها ليغور تاعك. تري بيان. دونك جو في recompiler maintenant. Donc j'ai zéro erreur, zéro warning, très bien. Donc je vais exécuter un run. Donc la première valeur de x sera dénotée 108 par exemple. Très bien. Là, يعطيني هنا x égale à 108. l'affichage تاع x égale à 108. باللي بين لي هنايا باللي كي درت انا جي اونتري 108 بالكلافي. هو راه لا كاز ميموار كريا في لا ميموار لا رام تاع لورديناتور هذا كريا فيها اون فاريبل سميها اكس وعطاها لا فالور 108 اللي قلنا لا فاريبل عندها 3 كاركتيرستيك. عندها ان نون اللي هو هنا اكس، عندها ان كونتوني اللي هو 108، وعندها اون ميموار اون ادريس ميموار اللي قلنا جايه لداخل باش البروسيسور يعرف وين يروح لا فاريبل. يدي اون كاس في لا رام في لا ميموار تاع لورديناتور ويعطيها اون ادريس ميموار. وهذيك الادريس قلنا مخدومه بالبينير. قلنا هذاك البينير غادي تتعلموا مليح هذا لو كود بينير ان شاء الله في الموديول ستركتور ماشين ان شاء الله كي نبدا لكم le cours تاع هذا le module. Maintenant y ندو لها par exemple le 21. très bien. donc قال لك y égale à 21. donc تلاحظوا بلي هنا x égale à 108 y égale à 21. donc après la permutation ولات x égale à 21 y égale à 108. درنا la permutation très bien. وهذا هو المطلوب من التمرين. التمرين قال لك دير لنا une permutation. هو التمرين هنا شراه يقول تمرين écrire l'algorithme permettant de réaliser la permutation circulaire de deux variables d'un même type quelconque x et y. لو تيب هنا ما حددناش، درنا تيب انتيي. دونك درنا لا بيرموتاسيون. قلنا باش درناها كان لابد نستخدموا اون تخوازيام فاريابل اللي هي زاد. علاه؟ باش نسوفغاردو فيها لا فالور دو اكس هاي هنايا. دونك كنبقاو قدام لا بيرموتاسيون نديرو ان برينت اف. برينت اف باش نشوف قيمه الزاد هذه. برينت اف زاد ايغال اوكي، وندير لو بورسونتاج دي وندير ايغال اوكي، وندير فيرغول زد. غادي تشوفوا هنا يخرج لنا قيمه زد شحال. داكوغ. هذا غير باش نشوفوا لي زد سي اون فاريابل انترميديير درناها باش يعطينا باش نقدروا نديروا لا بيرموتاسيون باش ما نكرازوش لا فالور دو اكس. صوفغارديناها في الزد. وشرحنا مليح هذيك تاع لو فيت كيل فا اكرازي. Donc on va recompiler كي نزيدو معلومات on doit recompiler, c'est très important. Donc عندنا zéro erreur, zéro warning, c'est-à-dire zéro erreur sémantique, zéro erreur syntaxique. Je vais faire l'exécution. Donc la valeur de x مثلا غادي نعطيه 104. d'accord. la valeur de y نعطيه 1005. ok. donc تلاحظوا بلي y égale à 1005 z égale à 104. 104 تاع واش؟ تاع لو اكس تاع لو 104 تاع لو اكس. درناها في الزد غير باش نقدروا نسوفغاردوها اون اتوندو. دونك سنا نزيد ان روتور على السطر. بيان. عند اونتري ايغريك نقلع هنايا باش تري بيان اللي فيها سكان باش ما تجينيش هذيك الاخرى. بيان. هنا ندير ان روتور على لين ابخي لو برينت اف تاع لو يرجع برينت اف دو زد. هنا ندير رجوع للسطر باش نقدروا نشوفوا مليح ليكزيكسيون ان. دونك غير عمليه تنظيميه. ما صحيح البروغرام تاعنا راه جوست الالغوريثم راه كوريكت راه فاليد. درنا لا بيرموتاسيون. هنا نديرو غير عمليه تنظيميه من ناحيه الارغونومي باش النتيجه تكون عندنا واضحه هنايا. دونك اكس نعطوه قلنا مثلا 2033 مثلا. دونك عندنا اكس ايكال 2033. ايغريك نعطوها 62 مثلا. دونك قال لك y égale 62. maintenant z égale 2033. voyez z حطينا فيها قيمه x بلافيكتاسيون اللي درنا z égale x باش ما نقدروش نكرازوش قيمه الاكس. من بعد ابري لا بيرموتاسيون ولات عندنا الاكس égale 62 اللي هي كانت قيمه الاي والاي ولات عندها 2033 اللي هي قيمه الاكس باستعمال بيان سور لا فاريبل انترميديير زد. تري بيان. دونك نورمالمون هذا هو البروغرام تاعنا جوست كامل مكمول. دونك نورمالمون نجمو نديرو هنايا مش عارف نكوبيو دو فاسون جو سي با. جو بريفير ندير غير باش نشوفو توجور العلاقه بين الالغوريثم و لو بروغرام. je vais essayer de faire une capture d'écran ولادي. ok. donc je vais prendre une هنايا permutation point c qui ما خدمناها. non je vais
راني تبان لي هادي تري بيان. ندير une permutation nouveau. Donc je vais prendre le programme تاعي اللي هو équivalent للالغوريثم اللي خدمناه. il est équivalent. هذا البروغرام تاعنا كيما هو الالغوريثم اللي خدمنا في التي دي. روحنا لا سال تي بي، طلعنا لي دي او دي اف سي بلس بلس